صاي. كي يبدا قولي. ça y est ça y est normal. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيما جيتو ما فهمتش. بدا نيشان. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيما عودناكم toujours بجديد. اليوم جيناكم فيديو ان شاء الله بربي يعجبكم. المهم اخي، الحجاب اليوم راه بقوة بقوة بقوه، تاع ربيع وتاع صيف. صاير ربيع، الدعوة راه شوية حمان. لا، المهم نبدا على بركة الله. Partagez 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 و commentez. هيا صاي صاي، هيا قدمي لهنا، نوري لهم بلاصة تاع المحل بخف ونجي. المهم المحل شو غير لا غالب برا راهي كاع. المهم المحل تاعنا هو اللي راه عند سون باك، عند سون باك وعند pharmacien بوغلمونه، pharmacien بوغلمونه باين. وغادي المحل تاعنا وتهودي وتجي مهود على داني ولا اريدو تجي طالعه شغل طالعه la mairie، ايوا دوري à gauche وتجي ها وين رانا، ها وين رانا en face المعرض ثلاثة باينين بلوم. صاي بسم الله. Bonsoir monsieur. Ça va bien, tout va bien. Bonsoir tout le monde. قاسم ولا. المهم نبدا على بركة الله. مين نبداو لهم، مين نبداو لهم، مين نبداو لهم، مين نبداو لهم؟ نبداو بالحقيقة كاع حجاب وكاع نبداو بالقديم كيما يقول لك. نروحوا لجديد. ال croisé طويلة شابه بزاف، كاع كاين اللي دارت ال succès، كاع حوسوا عليها، كملت وجبنا منها وكملت وجبنا منها، راهي دخلت هاي لي راهي كاينه. مرحبا بكم مرحبا بكم، والسومه واعرة. صاي صح، هذيك وحده عندنا زوج. هذه غادي تقولوا باللي كيف ما كاين السومه، هذه السومه تاعها سيكري. رواحي رواحي وسمعي السومه وحدك. صاي خاطر كاع اللي جات على جالها كاع داو منها وكاع عجبتهم السومه، اللي داو منها يكومونتيو تم. اي عندنا الحجاب، الحجاب كيما تشوفي à fleurs vraiment شباب la classe، كاع كاين مهبول مريض وكاع الصوالح. عندنا هذا جاي tissu تاعه شباب بزاف روعه، كاين هكا كاين هكا كاين les motifs. باش نبدا لهم عمي كاع شابين كاع شابين، نبدا لهم بهذا رايت. درنا رحنا نروحو هكا، هذه خاطيه خصها تمشي deux pièces. هذا قادر هذا معاه تزيديه ولا تنقلح ولا بالخف. المهم كاين هذا حجاب شباب بزاف غاية، tissu تاعه vraiment شباب. راه الشاش voilà فيه كولي، شوف فيه العفسة لهنا، وجاي يلبس les grandes tailles. دوري شو هكا، راحي شو هكا، جاي يلبس les grandes tailles، فيه كاع les couleurs بيب السبته تاعه. شوف العرض تاعه شحال، صحاب les grandes tailles ياضرب في البديه خممنا فيكم كاع ما تنضامش. ها لباس غاية الغاية كاع شتا كاين، لباس لباس لباس. ها voilà فيه كاع les couleurs، كاع les couleurs كاين rouge brique، كاين ال mauve، ال mauve تاع شباب، كاين ال noir، ها الموف تاعه، كاين rouge brique، ال noir، كاين ال gris، ها ولا ال gris، كاين ال bleu ciel، rose bleu ciel، كاين كاع les couleurs، كاع les couleurs disponibles. كاين قاسم واش تعلقهم في كاع les couleurs شابين bien sûr. صح. اكيد. صحيح. اكيد في كاع les couleurs شابين. صح صح. صافي plaisir، مرحبا بكم. عندنا هذا ثاني، عندنا هذا ثاني شباب بزاف كيما راك تشوفي كاع كاين مهبول مريض ثاني. ال tissu تاعه vraiment شباب كيدا كيدا كاع درتو سومه وحده même presque même tissu به بالسبته تاعه. فيه العفسة لهنا كي كرافاطا وجاي vol من تحت. كاين اللي يبغوا ال vol، هذا vol، وكاين اللي يبغوه مطلوق، هذا مطلوق. صاي حرية الاختيار، حرية الاختيار كما قال لكم قاسم. فيه les couleurs. اكيد اكيد bien sûr. مرحبا بكم ميرسي. والله فيه كاع les couleurs. Voilà فيه الموف، فيه ال rose، فيه ال noir، tissu تاعه vraiment شباب روعه وكاع شتا كاين. فيه bleu ciel، voilà فيه واحد ستة les couleurs. شوفي كي هذا، كي هذا داير 130 200 130. وهذه غادي بزاف تقولوها شي هذه اللي كنت دايرها لها، هذه كيما تشوفي قادرة تدي deux pièces دير بالبلازير تاعه، كي تلبسها كي الملايا. هذه عندها شحال من اللبسه. المهم ثاني جاية assortie معاه روعه. هذه كي شباب بزاف vraiment. وصلنا لهذا، الشعب داعي دي كونت. هادي اللي انا دايرها من الفوق هي هادي، قادرة تلبسيها كالملايا كيما هكا، تخرجي بها زعما تكوني لابسه بيجام تاع البدعية ولا شي حاجة، وتلبسي هذا من الفوق يجيك الحجاب. ها هو انا راك معايا. قادرة تلبسي حجاب وتلبسي من الفوق البلازير ولا كي الاخرى. ها جاية لهنا تاعها عريضة، واش كي دايره؟ هذه vraiment شابه، زعما شابه بزاف. جاية فيها هاد العبسه، هاي لي شابه بزاف. ها هاي باينه، فيها لهنا، فيها لهنا، وفيها لهنا. tissu تاعها vraiment شباب، خفيف كاع الشكاين. هذه تاع الصيف علامه، هذه تاع بحر déjà، اللي بيتخمم البحر ما ضروري يتخمم لها. spécial pour l'été. هاي والله هذه spécial. صحيح. المهم شحال دايرة هذه؟ شوف هكا deux pièces تقام 250، 250. كاع حجاب. هذه شحال دير؟ 120. راك معايا؟ deux pièces 250. كنت تدي علينا deux pièces كيما هكا، deux pièces شحال غادي تنقص قاسم؟ شوف. changer prix. غادي تولي لك شالي؟ تخفيض في السعر. تخفيض في السعر، يعطيك الصحة. غادي كي تدي deux pièces كيما تولي لك 230، تنقص لك 20 mille كاع. كي تدي deux pièces هاك ولا هاك شحال تنقص لك؟ 20 mille. تما هاكا زوج 230، كي تدي هاكا 120، وكي تدي هاكا وحده 130. تديها في رحبه 230. يلا quantité عمي حسابيه. هاي والله اصحاب الجملة شي يديروا. مرحبا بكم والله. livraison كاين، اللي خصها la livraison في الواتساب ولا فايبر 07 78 07 84 48 ولا 06 66 84 79 22 ولا 07 99 03 85 36. المهم عندنا هذا الحجاب ثاني شباب بزاف à fleurs. هذا vraiment tissu تاعه يلعب دور كبير parce que tissu تاعه vraiment شباب، vraiment شباب. ها هو هذا جاي شباب بزاف، جاي هكا فيه ال vol من تحت، tissu تاعه جاي خفيف وشباب وروعه روعه روعه. فيها كاع les couleurs، فيها deux motifs، هاك تشوف فيها شغل الورده تبدل دار واحد. شو منا كاين كاع les couleurs وكاع les motifs. les couleurs تاعها عليك noir كي داير، noir تاعها vraiment شباب. les couleurs زعما couleur خير من الاخرى. partager، commenter، ما كان لا ال gris كي داير روعه روعه. ما شاء الله. روعه. ها ال bleu، ها ال bleu، كاين bleu ciel، كاين كاع les couleurs. ها ال vert، فيه les couleurs زعما vraiment شابين. شحال داير السومه؟ هذا داير 150 mille، 150 الف، 150 mille. شحال داير؟ 150. لا بانت لك اختي 150 غالية على قدر الله، ولا كاين كيفاه ولا خوه. بصح شايلي في الصوت كيما شي واحد كلشي واحد شايلي. هذا طاع دخل في الدخلة تاعها في ال promotion. شوفي نجيب بارد هذا. واه tissu تاعها vraiment يطلق برد. واه رايح في الشواطئ. ايوا بيب السبته تاعها هذا داير 120، 120 mille. عندك 150 mille، بانت لك 150 mille غالية ولا حاجه، كاين 120 différence qualité و même حاجة nouvelle collection شابه بزاف. شحال دايرة؟ قلنا 120 mille. مادام في 120 mille، 120 mille. عندنا هذا حجاب تاني شباب بزاف à carreaux روعه، tissu تاعه تاني شباب خفيف. صاي دخلنا presque، دخلنا في الربيع، الصيف زعما الحمار يا période تاعها. وا صاير انا في مارس. المهم في هاد العبسه اللي انا جاي à carreaux شحال داير؟ 120 الف، 120 mille. صاي 120 mille، 120 mille، 120 mille. راني جاي نشوف 120 mille يا خويا. bon prix. bon عندنا هذا ثاني شباب بزاف، جاي لهنا skaï مع skaï كاع صاي داير. ها vraiment شباب كيما تشوفي، فيه des vols لهنا. ها voilà skaï بيب السبته تاعه داير 120 الف ثاني. هشام كوبيت عليه. هشام ماشي. داير 120 mille، 120 الف، 120 الف، 120. عندنا هذه الروبا ثاني شابه بزاف كاع السكاين، tissu تاعها ثاني شابه. هذه تاع كاع الصوالح كيما تدر بها تجي تاع بحال تاع كاع الصوالح، تاع كاع الصوالح، même تاع خرجه. شو منا les grandes tailles زعما vraiment تجيكم غاية تجيبيها بال qualité تاعها. très joli. c'est très joli كيما صحيح. immigré راه عندنا انا على بالي. المهم هذيك كي جاية من تحت جاية large، جاية évasée شابه بزاف، دايرة 100 الف، 100. هذه دايرة 100. enfin عندنا هذه ثاني شابه بزاف، جاية à carreaux كيما تشوفي، فيها هذا ال dessin لهنا قد منهم يشوفوا، فيها هذا ال dessin لهنا وفيها ال collier هذا. ها voilà. simple، remarquable et beau، belle. يا. déjà. صحيح. couleur. في هاد العفسة لهنا ثاني شابه بزاف. يهضر مع عجبك في partage، commentaire شنو partage. ايوا partager، partager. هاي والله هاي اللي جاية شابه بزاف كاع كاين. شحال دايرة؟ دايرة 100,000، 100,000. شحال دايرة هذه؟ 100,000. زيد soit شغل الحجاب تاع الشتا كاع مازال disponible، تاع الربيع اللي كنا جايبينهم، جايين شوية tissu خفيف تاعهم، كيما داك ال promotion تاع 90,000، ها هو مازال disponible. sachez لي غير لحقي عليها parce que راهي في la fin تاعها، 90,000. كاين هاكا، هاي شوف من هذول، كاين هاكا ثاني 80,000، ثاني promotion حجاب 80,000. هادو غير لحقي عليهم parce que راهم في la fin. عندنا هذا عليك اختي بالبلاكا كاع solde قدمي واحد 8000، على بالي اللي zéro كتب، انا الخط عندي الله يجيب. واحد 8000، زوج ب150,000. صحيح. L'essentiel، بارك الله فيكم ويحفظكم الملتقى. اي و les robes قصار، les robes قصار كاع disponibles من الطرف للطرف. هما عليه croisé تاني، croisé كاع disponible. شحال دايرين؟ 90,000، ها 90,000. Les pulls كلشي راه كاين disponible، مرحبا بكم. ها les pulls كاين، les pulls رواحي اختاري على روحك، promotion رواحي دي على روحك، صاي كيما يعجبك رواحي ومرحبا بك وماشي كاع مشكل. زيد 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 زيد، normalement وصلنا la fin. يهضر اليوم عجبوكم. هيا غادي نقرا كاع les commentaires. Croisé راهي disponible. المهم بارك الله فيكم، الله يحفظكم، الى الملتقى ان شاء الله. بارطاجو بارطاجو بارطاجو، وان شاء الله نكونوا خفاف عليكم. وعلى بالي بلي اليوم ال live فوت غير هاك هاك هاك، لا غالب لا، vraiment راني عيان، vraiment راني عيان. Déjà هشام قال لي قاعد نديرو في رحبه ودرتها بلا بيغ، الله غالب parce que ما عطوكش. المهم بارك الله فيكم، الله يحفظكم، الى الملتقى ان شاء الله، سلام.